ألف مبروك لل couple الجديد للزوج من بلعباس، انخطبوا ليلة 27 من رمضان واليوم 28 أفريل 2023 داروا الخاتم ودفع فيها، وإن شاء الله بإذن الله قبل العيد الكبير ب15 يوم يديروا العرس. بالبركة عليهم والله يبقي عليهم الستر والعاقبة. اداو غير مكتوبهم، ال live تاعي مجرد سبب. الله يسعد كل قلب ان شاء الله، العاقبة للباقي. ليلة 27 طاحت بالاثنين، نهار 3 روح خطبها وكمل، وهاليوم ركب لها الخاتم ودفع فيها 15 مليون وراه شاري لها الذهب، راها واجدة. لو كانت باذن الله زواجهم باذن الله يا رب العالمين في بالعباس. صاير كان يرفدها. الله يبارك الله يبارك، الله يدوم الفرح، العاقبة لك محمد وللباقيين. ما شاء الله تبارك الرحمن.